أحمد الفريدي وقع الاتحاد خلاص. اليوم خلصها. أحمد الفريدي جاء جدة وراح لمكة واعتمر ورجع للرياض وتدرب لغاية هنا. اللاعب على وضعه. إيش اللي صار بعدها؟ شلون رجع وقع الاتحاد؟ جاء مرتين في 48 ساعة. نشوف التقرير هذا. وقع نجم الهلال المثير للجدل أحمد الفريدي في وقت متأخر من مساء الثلاثاء عقدا جديدا مع نادي الاتحاد لتمثيل الفريق الأول لكرة القدم ابتداء من الفترة الشتوية للانتقالات، والتي ستغلق يوم الخميس 30 من يناير 2013 الموافق 18 من ربيع الأول المقبل، وذلك لمدة 4 سنوات تنتهي في 2016 ميلاديا. تبلغ قيمة الصفقة حسب مصادر أكشن يا دوري 7 ملايين ريال بالموسم الواحد بمجموع 28 مليون ريال. تواجد الفريدي في جدة في إجازة تدريبات الهلال أثارت جدلا في انتقاله للاتحاد أو الأهلي، إلا أن قيامه بالتوجه إلى مكة المكرمة قطع الشائعات وأكملها بعودته إلى الرياض ومشاركته في تدريب الهلال الثلاثاء. لكن اجتماعا بين وكيل اللاعب سلطان البلوي وإدارة الاتحاد عقد أمس الثلاثاء تم التوصل فيه إلى اتفاق نهائي، وتم الاتصال على اللاعب وتدبير حجز له ليقوم بالتوجه إلى جدة في رحلة جوية متأخرة ليجتمع مع إدارة نادي الاتحاد ويتم التوصل إلى صفقة تعد هي الأبرز حتى الآن لإدارة الاتحاد الحالية على الصعيد المحلي. حتى موعد إعداد هذا التقرير لم يصدر أي بيان رسمي من نادي الاتحاد، وتبين أن العميد لن يعلن أي تفاصيل عن الصفقة إلا بعد الانتهاء من إغلاق كافة متأخرات لاعبيه المالية حتى لا تثير الصفقة أزمة داخل الفريق. العقد بين الاتحاد والفريدي يمنحه خيار إلغاء العقد خلال 10 أيام في حالة عدم قدرة الاتحاد على الوفاء بالتزامات العقد المالية، وهو ما يمنح الفريدي أيضا فرصة دراسة أي عرض جديد يتلقاه اللاعب إذا تعرض الاتحاد لأي صعوبات مالية لا تمكنه من إغلاق ملف محترفيه السعوديين والأجانب والتي تتجاوز 21 مليون ريال حسب بيان إدارة الاتحاد الأخير. صفقة أحمد الفريدي ستقود اللاعب للمشاركة مع الاتحاد في أول مباراة أمام هجر في جدة يوم 31 من يناير المقبل في الجولة 18 من دوري المحترفين السعودي.